لمعرفة ما إذا كانت البيضة مخصبة أم لا، يجب عليك فحصها. هذا إجراء دقيق إلى حد ما، حيث يتم توفير مصدر ضوء صغير على البيضة بعد اليوم الخامس من الحضانة لمعرفة ما إذا كان هناك أي نمو واضح. هذا جزء من السبب في أهمية متابعة تاريخ وضع البيض وبدء الحضانة. كنصيحة: لا تحاول فحص البيض إذا كانت أول تجربة لطيورك، أو إذا كانت تميل إلى التخلي عن بيضها عند التعرض للإزعاج أو خائفة منك، ولا تقم بفحصه إلا مرة واحدة. قبل البدء في الفحص، فتأكد من غسل يديك جيدا. يجب عليك أيضا التأكد من أن مصدر الضوء الذي تستخدمه نظيف. النظافة الجيدة أمر لا بد منه عند التعامل مع البيض. يجب أن يكون المصباح منخفض الشدة ولا يسخن، لأن الحرارة أو القوة الكهربائية يمكن أن تلحق الضرر أو تقتل الجنين. ليس من السهل القيام بالفحص في غرفة مضاءة، لذلك إذا استطعت قم بنقل العش إلى غرفة مظلمة. بعد ذلك ضع مصدر الضوء بعناية فائقة بجانب البيضة أثناء وجودها داخل العش. لكن إذا لم تستطع بسهولة التحكم بمصدر الضوء داخل العش، فستحتاج إلى إزالة البيض بعناية من العش دون سحقه أو تكسيره، وتوجيه الضوء لكل بيضة خارج العش. سوف يظهر البيض العقيم فارغا باستثناء صفار أو جيب هوائي، بالطريقة نفسها التي يبدو عليها البيض قبل 5 أيام من الحضانة. ولهذا السبب فإننا نفحص البيض فقط بعد حضن البيضة الأخيرة لمدة 5 أيام على الأقل. إذا كان البيض ملقح، فتتمكن من رؤية شبكة من الأوعية الدموية الحمراء الصغيرة، ربما سترى الجنين النامي داخلها. ويجب أن تحتوي نهاية البويضة الكبيرة على جيب هوائي. في اليوم الخامس من الحضانة قد تكون قادرا على مشاهدة نبض قلب الجنين، وهذا واضح. سبحان الله، شيء جميل لرؤيته. سوف يظهر البيض التي تم تحضينه لفترة أطول من 5 أيام زيادة في النمو، وستصبح الأوعية الدموية أكبر وتغطي مساحة أكبر في البيضة. وفي النهاية سوف يملأ الفرخ معظم المساحة داخل البيضة. قد تكون قادرا على رؤية الفرخ يتحرك داخل البيضة أثناء نموها أكثر، وهو يطفو كما تشاهدون. يجب عليك فحص كل بيض في اليوم الخامس، ومرة أخرى في الأسبوع الثاني أو الثالث من الحضانة، لمعرفة ما إذا كان البيض قد تطور أكثر، أو إذا ماتت أي أجنة داخل البيض لا قدر الله. إذا كان البيض مازال في تطور في اليوم العاشر، يجب أن ترى البيض مظلما، وهو الجنين الذي توسع في معظم داخل البيضة. لا يوجد عادة أي ضرر في ترك البيض العقيم في العش، وقد ترغب في إزالته بعد أيام قليلة من فقس البيض، لأنه سيبدأ في الاتساخ. إذا كان كل البيض العقيم، وتأكد عند إعادة فحصه بعد بضعة أيام، فقد يتم التخلص منه. وقد يرغب الزوج في بدء دورة جديدة، لكن كمربي محترف يجب عليك أولا معالجة سبب أن بيضها عقيم، وأن تتركها تتعلم وتعلم ذلك قبل أن تسمح لهم البدء بدورة أخرى. ولا تزل البيض إلا بعد مرور 2 أسبوع من ميعاد فقس البيضة الأولى، حتى يكتسب الزوج هو أيضا الخبرة. في بعض الأحيان سيموت الجنين في مرحلة مبكرة من الحياة، ويظهر أحيانا كدائرة أو تكتل دموي في البيضة، أو بقعة مظلمة جافة ملتصقة بالقشرة. في هذه الحالة يجب عليك الانتظار بضعة أيام وأعد فحص هذا البيض للتأكد من عدم تطوره، ثم أخرجه من العش وارميهم، لأنه يمكن أن تسبب الأمراض وتضر بالوالدين أو الفراخ.
بعد النهاية من فحص البيض، أعده إلى العش وأعد للقفص. إذا اضطررت إلى إزالته من القفص كأن شيئا لم يحدث. والمقطع التالي سيكون بخصوص فقس البيض والنظام الغذائي.